أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سأتابع اليوم أيضا سلسلة بني سيرة الصحابة البدريين التي بدأتها منذ فترة، لكنني قبل ذلك أود أن أقول انطلاقا من اجتماع أنصار الله أن هؤلاء الصحابة الذين كان منهم أنصار ومهاجرون أيضا حين أسلموا أحدثوا في نفوسهم تغيرات طيبة، وسجلوا أروع النماذج ليس في التضحية فقط بل في ميدان التقوى والإخلاص والوفاء أيضا. وأكثركم الذين أنتم هنا من الأنصار هم أنصار وفي الوقت نفسه مهاجرون أيضا، ومن هذا المنطلق يجب أن تفحصوا أنفسكم بانتظام لأي مدى تقتدون بهذه القدوة التي تعرض عليكم وتعملون بحسبها. وبعد هذه المقدمة أعود إلى موضوعي اليوم، وأول من سأذكر قصته اليوم هو حضرة نعمان بن عمرو. ورد اسمه نعيمان أيضا، كان اسم والده عمرو بن رفاعة واسم والدته فاطمة بنت عمرو، ومن أولاده محمد وعامر وسبرة ولبابة وكبشة ومريم وأم حبيب وحكيمة. عند ابن إسحاق كان النعيمان من الأنصار 70 الذين بايعوا في العقبة الثانية، وشارك النبي صلى الله عليه وسلم في بدر وأحد وسائر الغزوات. وفي رواية قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا بحق النعيمان سوى الخير، لأنه يحب الله ورسوله. توفي النعيمان في عهد حضرة الأمير معاوية في سنة 60 الهجرية. عن أم سلمة أن أبا بكر رضي الله عنه خرج قبل سنة من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم تاجرا إلى بصرى، وهي مدينة قديمة ومشهورة في سوريا.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم أقام بها حين خرج مع عمه في سفر للتجارة، وكذلك حين سافر حضرته صلى الله عليه وسلم حاملا بضاعة السيدة خديجة للتجارة، كان قد أقام في هذه المدينة، وكان يرافقه في هذه الرحلة غلام حضرة خديجة رضي الله عنها ميسر أيضا، ومعه نعيمان وسويبط بن حرملة، وكلاهما بدري، وكان نعيمان على الزاد. وفي هذا السفر كان صاحبه قاعه لقوم مزاحا، وقد سردت عليكم هذه القصة في السابق أيضا في بيان ذكر حضرة سويبط رضي الله عنه. واليوم أذكرها بإيجاز مرة أخرى. كان حضرة سويبط مزاحا، ونجد في بعض الروايات أن كليهما كان مازحا ولم يكن بينهما أي تكلف، وكان في طبعهما مزاح. فجاء سويبط نعيمان فقال: أطعني. فقال: لا، حتى يأتي أبو بكر. وكان سويبط رجلا مضحاكا مزاحا، فقال: لأغيظنك. فذهب إلى أناس فقال: ابتاعوا مني غما. ربما كان ذلك بعد بضعة أيام أو بعد وقت قصير من هذا الحديث أثناء السير. قالوا: نعم. فقال لهم: هو ذو لسان، ولعله يقول أنا حر، فإن كنتم تاركيه لذلك فدعوني، لا تفسدوا علي غلامي. فقالوا: بل نبتاعه منك ب10 قلائص. فجاء القوم إلى نعيمان وطرحوا الحبل في رقبته ليسوقوه غلاما. فقال لهم نعيمان: أنا رجل حر، وهذا الرجل مزحكم. فقالوا: قد أخبرنا خبرك سلفا. ذهبوا به عنوة. فجاء أبو بكر فأخبر، فذهب هو وأصحاب له فردوا القلائص وأخذوه. يقول الراوي: حين جاء هؤلاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبروه القصة، ضحك منها صلى الله عليه وسلم وأصحابه حولا. وقد ورد في بعض الكتب أن الذي باع لم يكن حضرة السويبط، بل كان حضرة النعمان. على كل حال قد ورد ذلك عن كليهما، فقد ورد بحق حضرة النعيمان أنه كان مزاحا، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يستمتع بالاستماع إلى كلامه.
عن ربيعة بن عثمان قال: أتى أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدخل المسجد وأناخ ناقته بفنائه، فقال بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لنعيمان: لو نحرتها فأكلناها، فإنا قد قرمنا إلى اللحم. فهذه ناقة أعرابي إذا رفع الشكوى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسوف يغرم رسول الله صلى الله عليه وسلم ثمنها. فانصاع لهم النعيمان فنحرها. ثم خرج الأعرابي فرأى راحلته في هذا الحال، فصاح: وعقراه يا محمد. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من فعل هذا؟ فقالوا: نعيمان. فأتبعه يسأل عنه، لأن نعيمان قد انصرف من هناك، فوجدوه في دار رباعة بنت الزبير بن عبد المطلب مستخفيا. فأشار إليه رجل ورفع صوته يقول: ما رأيته يا رسول الله. وأشار بإصبعه حيث هو، فأخرجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له: ما حملك على هذا؟ قال: الذين دلوك علي يا رسول الله هم الذين أمروني، وقالوا لي أيضا إن النبي صلى الله عليه وسلم سوف يدفع ثمنه. فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح وجهه ويضحك، وغرم ثمنها. لقد كتب الزبير بن بكار في كتاب الفكاهة والمزاح بحق حضرة النعمان: كلما جاء بائع جوال إلى المدينة من الخارج اشترى منه حضرة النعمان شيئا، ويأتي به إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: ها أهديته إليك. وعندما كان البائع يطلب ثمنه، إذ كان بعد شراء شيء يخبره بأني أقيم في حي كذا ويدفع الثمن لاحقا، والناس كانوا معارف، فكان يحضره إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: أعط هذا ثمن متاعه. فيقول: أولم تهده لي؟ فيقول: إنه والله لم يكن عندي ثمنه، ولقد أحببت أن تأكله إن كان مما يؤكل، أو تقتني إذا كان غير ذلك. فيضحك صلى الله عليه وسلم ويأمر لصاحبه بثمنه. فكانت مجالس النبي صلى الله عليه وسلم يسودها الحب واللطف والمزاح أيضا، ولم تكن جافة. الصحابي الثاني الذي سأتناول ذكره اليوم اسمه حضرة خبيب بن إساف رضي الله عنه، وكان من بني جشم من قبيلة الخزرج الأنصارية. وفي رواية أخرى ورد اسمه حبيب بن يساف أيضا. فاسم والده إساف، وفي بعض الروايات يساف أيضا، وكذلك ورد اسم جده عتبة، وفي بعض الروايات عنبة أيضا. أم خبيب هي سلمى بنت مسعود، وكان لخبيب من الولد أبو كثير واسمه عبد الله،
وأمه جميلة بنت عبد الله بن أبي بن سلول، والابن الثاني عبد الرحمن من بطن أم ولد. كانت له بنت أنيسة وأمها زينب بنت قيس. خبيب بن إساف هذا تزوج حبيبة بنت خارجة بعد أن توفي عنها أبو بكر الصديق رضي الله عنه. لم يكن خبيب أسلم وقت الهجرة إلى المدينة، لكنه حظي بشرف استضافة المهاجرين وقت الهجرة. لم يكن مسلما ولكنه استضاف المهاجرين. نزل طلحة بن عبيد الله وصهيب بن سنان على خبيب بن إساف، ويقال بل نزل طلحة بن عبيد الله على أسعد بن زرارة. وكذلك بحسب رواية حين هاجر أبو بكر الصديق إلى المدينة نزل على خبيب بن إساف أحد بني الحارث الخزرج بالسنح في قباء. ويقول قائل كان منزله على خارج بن زيد. شهد خبيب مع النبي صلى الله عليه وسلم أحدا والخندق ومشاهد أخرى إضافة إلى بدر. وبحسب رواية كان خبيب يقيم في المدينة ولكنه لم يسلم حتى خرج النبي صلى الله عليه وسلم لبدر، فالتحق النبي صلى الله عليه وسلم في الطريق وأسلم. ورد ذكر إسلام خبيب في صحيح مسلم كالتالي: عن أم المؤمنين عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل بدر، فلما كان بحرة الوبرة وهي تبعد عن المدينة ب3 أميال، أدركه رجل قد كان يذكر منه جرأة ونجدة، ففرح أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رأوه. فلما أدركه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: جئت لأتبعك وأصيب معك. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: تؤمن بالله ورسوله؟ قال: لا. قال: فارجع فلن أستعين بمشرك. قالت: ثم مضى حتى إذا كنا بالشجرة وهي قريبة من ذي الحليفة التي تبعد عن المدينة قرابة 7 أميال، والشجرة أيضا قريبة من ذلك، أي كلا المكانين قريبان من بعضهما. فقال له كما قال أول مرة: تؤمن بالله ورسوله؟ قال: نعم. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: فانطلق. ورد في شرح هذه الرواية أن الشخص الذي ورد ذكر إسلامه في هذه الرواية هو خبيب. كتب العلامة نور الدين الحلبي في كتابه السيرة الحلبية، وهو يذكر إسلام خبيب بن إساف ومشاركته في مشهد بدر: وكان في المدينة حبيب بن يساف ذا بأس ونجدة، وهذا اسمه الآخر الذي ورد في كتب السيرة، ولم يكن أسلم.
ولكنه خرج نجدة لقومه من الخزرج طالبا للغنيمة، ففرح المسلمون بخروجه معهم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يصحبنا إلا من كان على ديننا. وفي رواية: ارجع فإننا لا نستعين بمشرك. وتكررت من حبيب المراجعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي الثالثة قال صلى الله عليه وسلم له: تؤمن بالله ورسوله؟ قال: نعم. فأسلم وقاتل قتالا شديدا. وفي مسند أحمد بن حنبل قال خبيب وهو يذكر تفصيل إسلامه: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم هو يريد غزوا أنا ورجل من قومي ولم نسلم، فقلنا: إنا نستحي أن يشهد قومنا مشهدا لا نشهده معهم. قال: أو أسلمتما؟ قلنا: لا. قال: فإنا لا نستعين بالمشركين على المشركين. لأننا نقاتل المشركين فنستعين بالمشركين. قال خبيب: فأسلمنا وشهدنا معه، فقتلت رجلا وضربني ضربة، وتزوجت بابنته بعد ذلك، فكانت تقول: لا عدمت رجلا وشحك هذا الوشح، فأقول: لا عدمت رجلا عجل أباك النار. كان خبيب بن أساف قد قتل يوم بدر رئيس قريش أمية بن خلف، الذي ورد ذكر مقتله في مسند أحمد بن حنبل بإيجاز بدون ذكر اسمه. وقد أورد تفصيله العلامة نور الدين الحلبي في كتابه السيرة الحلبية، فقال: عن عبد الرحمن بن عوف قال: لقد لقيت في ميدان بدر أمية بن خلف، وكان صديقا لي في الجاهلية، ومعه ابنه علي، أي آخذ بيده، وكان علي ممن أسلم والنبي صلى الله عليه وسلم بمكة قبل أن يهاجر، ففتنهم أقاربهم عن الإسلام ورجعوا عنه وماتوا على كفرهم، وأنزل الله تعالى فيهم: يترجم حضرته الآية السابقة إلى اللغة الأردية. أي وهم الحارث بن ربيعة، وأبو قيس بن الفاكهة، وأبو قيس بن الوليد، والعاص بن منبه،
وعلي بن أمية المذكور. كتب العلامة نور الدين الحلبي وفي السيرة الهشامية: وذلك أنهم كانوا أسلموا ورسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة، فلما هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة حبستهم آباؤهم وعشيرتهم بمكة وفتنوهم فافتتنوا، أي رجعوا عن الإسلام، ثم ساروا مع قومهم إلى بدر فأصيبوا جميعا. وسياقه كما ترى يقتضي أنهم لا يرجعوا إلى الكفر إلا بعد الهجرة، وسياق ما قبله ربما يقتضي أنهم رجعوا إلى الكفر قبل أن يهاجر. قال عبد الرحمن بن عوف: وكان معي أدراع استلبتها فأنا أحملها، فلما رآني أمية ناداني باسمي الأول: يا عمرو، لأنه كان قال لي لما سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن: أترغب عن اسم سماك به أبوك؟ فقلت: نعم. قال: الرحمن لا أعرفه، ولكني أسميك بعبد الإله كما تقدم، فلما ناداني بعبد الإله قلت: نعم. يبدو أن أمية لما خاطب عبد الرحمن باسمه القديم علم أنه يناديه هو، ولكنه لم يحب أن يجيبه إذ ناداه باسمه القديم الذي يوحي إلى أنه عبد وثن، كما أن هناك احتمالا كبيرا أن عبد الرحمن لم يعرف من الصوت من المخاطب به، لأنه كان قد ترك استخدام اسمه الوثني لمدة، لكن لما خاطبه أمية باسمه الجديد أدرك أنه هو المخاطب، فأجابه وتوجه إليه. فقال له أمية: إن كان لي عليك حق فاعلم أني أفضل لك من هذه الدروع التي بيدك، إذ كانت بينهما صداقة قديمة، فأراد أن يستعين به بحق تلك الصداقة، وقال: هل تستطيع أن تحميني؟ كان الكفار قد هزموا في ذلك الوقت، فقال له أمية: إن كان لي عليك حق بسبب صداقتي فإني خير لك من هذه الدروع، فاسعى لنجاتي. يقول عبد الرحمن: فقلت له: حسن. ثم وضعت الدروع على الأرض وأخذت بيدي أمية وابنه، فقال لي أمية: لم أرى يوما كهذا في حياتي، يعني يوم بدر. ثم قال لي: من هذا الذي علق على صدره في درعه جناح النعام؟ قلت: حمزة بن عبد المطلب. فقال: هو المسؤول عما لقينا اليوم من هزيمة. كان هذا هو رأي أمية الشخصي عما حصل في ذلك اليوم، وفي رواية أن هذا قول ابن أمية. على كل حال، يقول عبد الرحمن بن عوف: ثم سرت بهما آخذا يديهما حتى رأى بلال أمية معي، وكان أمية يعذبه في مكة تعذيبا شديدا ليصرفه عن الإسلام، فما إن رآه بلال حتى قال: ها هنا زعيم الكفار أمية، ولو نجوت إن نجا اليوم. قال عبد الرحمن بن عوف: فلما سمعت قوله قله: أتقول هكذا عن أسيري؟ لكن بلالا ظل يكرر قوله: لا نجوت إن نجا، وكنت أجيبه بجوابي هذا. ثم صاح بلال بصوت عال: يا أنصار الله، هذا هو زعيم الكفار أمية بن خلف، لا نجوت إن نجا أمية. وظل بلال يصرخ هكذا. قال عبد الرحمن بن عوف: فلما سمع الكفار صيحته جاءوا مسرعين وحصرونا من كل طرف وصوب،
ثم حمل بلال بسيفه على ابن أمية فسقط على الأرض، فصرخ أمية من شدة الذعر صرخة لم أسمع مثلها في حياتي قط، ثم إن الأنصار قطعوهما سيوفهم. وقد وردت قصة قتل أمية في صحيح البخاري كالآتي: عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال: كاتبت أمية بن خلف كتابا بأن يحفظني في أهلي ومالي بمكة التي كانت دار الحرب عندها، وأحفظه في ماله بالمدينة. فلما ذكرت له اسمي عبد الرحمن قال: لا أعرف الرحمن، كاتبني باسمك الذي كان في الجاهلية، فكاتبته باسم عبد عمرو. فلما كان في يوم بدر خرجت إلى جبل لأحرزه حين نام الناس، فأبصره بلال فخرج حتى وقف على مجلس من الأنصار، فقال: أمية بن خلف، لا نجوت إن نجا أمية. فخرج معه فريق من الأنصار في آثارنا، فلما خشيت أن يلحقونا خلفت لهم ابنه لأشغلهم قتلوه، أي كان عبد الرحمن وأمية قد اتفقا فيما بينهما. فيقول عبد الرحمن: فساورني الشك وقلت لهما: أتخذكما أسيرين، فأخذت بيديهما أمشي بهما، ولكن طارنا المسلمون ليقتلهما، فتركت ابن أمية لأشغلهم به عن أمية وأنجو به، فقتلوا ابنه ولم تجدني حيلتي، فأبوا حتى يتبعونا، وكان أمية رجلا ثقيلا فلم يستطع أن يهرب ويبتعد عنهم. فلما أدركونا قلت له: ابرك، فبرك، فألقيت عليه نفسي لأمنعه، فتخللوه بالسيوف منتي حتى قتلوه، وأصاب أحدهم رجلي بسيفه. يقول إبراهيم راوي هذه الرواية: وكان عبد الرحمن بن عوف يرينا ذلك الأثر في ظهر قدمه. أما من قتل أمية وابنه فالمشهور أنه قتله رجل من بني مازن من الأنصار، بينما ورد في ابن هشام أن معاذ بن عفراء وخارج بن زيد وخبيب بن أساف هم الذين قتلوهما معا. فخبيب الذي أتحدث عنه اليوم أنا من قتلوهما. ويقال أن بلالا قتلهما. والحق أن كل هؤلاء الصحابة كانوا شركاء في قتلهما. كان بلال قد حمل على علي بن معاوية وألقاه على الأرض، ثم قتله عمار بن ياسر. لقد تخلل ذكر خبيب في هذه التفاصيل، ولكن في بعض الأحيان لا تكون تفاصيل بعض الواقعات ذات صلة مباشرة مع الصحابي الذي أتحدث عنه، ومع ذلك أذكرها لكي نطلع على التاريخ قليلا. وعن خبيب بن الرحمن قال: أصيب جدي خبيب يوم بدر في ضلع له فانكسر، فجعله النبي صلى الله عليه وسلم في مكانه ووضع عليه لعابه، فاستوى وبدأ جدي خبيب يمشي. وفي رواية عن خبيب: أصبت في غزوة في كتفي إصابة عميقة وصلت إلى بطني وتدلت يدي، فجئت النبي صلى الله عليه وسلم فوضع لعابه في الجرح ولمه، فعادت يدي في مكانها واندمل الجرح أيضا. أما وفاة خبيب فيقال أنه توفي في عهد خلافة سيدنا عمر رضي الله عنه، وفي قول آخر أنه توفي في عهد سيدنا عثمان رضي الله عنه.
رفع الله درجات هؤلاء الصحابة آمين. الآن سوف أذكر بعض الأحمديين الذين قد وافتهم المنية، وأولهم السيدة رشيدة بيغم زوجة سيد محمد ظفر من ربوة، حيث توفيت 24 من أغسطس عن عمر يناهز 74 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان آباؤها قد هاجروا من جاركوت بكشمير إلى باكستان. كان والدها دين محمد موظفا في مصلحة سكة الحديد، وتوفي وعمرها 5 سنوات. فقامت أمها بتربية الأولاد الصغار بمنتهى المشقة والعناء. دخلت الأحمدية عائلة المرحومة على يد جدها السيد فتح محمد، الذي ذهب لقاديان وبايع على يد المسيح الموعود عليه السلام بنصيحة من حضرة الصحابي قاضي محمد أكبر. وكان حضرة الصحابي قاضي محمد أكبر لما رأى ظهور آية خسوف القمر والشمس قال لأهل منطقته وأسرته أن هذه الآية تدل على أن الإمام المهدي عليه السلام قد ظهر. وكانت بين عائلة المرحومة وقاضي محمد أكبر أواصر صداقة وقرابة، وهكذا وصلت دعوة الأحمدية إلى عائلة المرحومة بواسطة قاضي محمد أكبر وبايع جدها. يقول أحد أبنائها السيد محمد زكريا وهو داعية الجماعة في ليبيريا: كانت والدتي تواظب على أداء التبرعات، وكانت توليها اهتماما بالغا، بحيث كانت تسأل دوما إذا كانت تبرعاتها دفعت أم لا. كما كانت مهتمة كثيرا بتربية أولادها، فلم تكن تسمح للأولاد أن يقضوا أوقاتا خارج البيت دون أي سبب ضروري، وذلك حتى لا يعتادوا على اللهو واللعب ولا يتعلموا عادات فاسدة من المحيط الخارجي. يقول والدي بأنه لما كان هو يأمرنا بأداء الصلاة بالجماعة في المسجد، ولا سيما لما كان يوقظنا لصلاة الفجر، كانت الوالدة في ذلك الوقت تلعب دورا هاما في إرسال الأولاد إلى المسجد، ولم تكن تهدأ ما لم نخرج من البيت إلى المسجد. كانت ترتبط بالخلافة بأواصر المحبة والوفاء والوداد. كانت تستمع إلى الخطب بكل إصغاء وتسجل عندها بعض النكات الواردة فيها، ثم كانت تناقشها مع أولادها. وقالت البنت الكبرى للمرحومة: كانت مهتمة كثيرا بالصلاة حتى في آخر وقتها، وطولت كثيرا في صلاتها الأخيرة، ولم تشعرنا بأنها كانت تعاني من شيء، ولكن بعد صلاتها مباشرة ساءت صحتها، فأسعفناها إلى المشفى، ولكنها إلى ذلك الحين كانت قد فارق حياة نتيجة تعرضها لنوبة قلبية. كانت منضمة إلى نظام الوصية بثمن عقاراتها وأموالها. يوفق 5 من أولادها لخدمة الدين لكونهم واقفين حياتهم. السيد محمد تبسم والسيد محمد مؤمن يعملان كمعلمين في مؤسسة وقف جديد في ربوة، والسيد داود ظفر والسيد زكريا يخدمان كداعيين للجماعة، كما أن أحد أولادهما السيد آصف من أولي وقف نو يعمل في قسم الحواسيب في مكتبة الخلافة. ذكرت أن أحد أبنائها السيد محمد زكريا يخدم الجماعة كداعية في ليبيريا، ولم يستطع أن يسافر ليحضر جنازة والدته، بل أبدى نموذجا رائعا للصبر، بحيث ظل يؤدي واجبه خارج البلاد بانتظام دون أن يعطل أي أعماله. الله تعالى أولادها الصبر والسلوان، ولا سيما ابنها الداعية في ليبيريا، لأنه لم يستطع السفر عند وفاتها، ووفق الله تعالى جميع هؤلاء الأولاد لاقتفاء أثرها في كسب حسنات والدتهم، ورفعه تعالى درجات والدتهم.
الجنازة الثانية هي للسيد محمد شمشير خان، رئيس الجماعة لفرع الجماعة ناندي في فيجي، الذي توفي في 5 سبتمبر الجاري. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان قد ولد في عام 1952 ودخل الجماعة مع والده في عام 1962 من الجماعة اللاهورية، أي كان من الجماعة اللاهورية سابقا، أي لم يكن مبايعا للخلافة مثل باقي أفراد الجماعة اللاهورية، ولكنه مع والده بايع الخلافة في عام 1962، وكان من أوائل الأحمديين في فيجي. وفقه الله تعالى لخدمة الجماعة لفترة طويلة، ولعب دورا هاما في بناء مساجد الجماعة في فروع الجماعة مارو وسوا وناندي وليتوكا، ووفق لخدمة الجماعة بوصفه رئيسا لها في فرع ناندي منذ عام 2010 إلى وفاته. كما ظل يخدم الجماعة بوصفه سكرتيرا وطنيا للنشر والإشاعة لفترة طويلة. كان يحظى باحترام كبير من الناحية الدنيوية أيضا، إلا أنه كان يؤثر أعمال الجماعة على الأعمال الأخرى، فبالإضافة إلى كونه رئيسا للجماعة وسكرتيرا للنشر والإشاعة على المستوى الوطني، كمديرا لمدرسة خاصة مسلمة في ريتوكا. كان مخلصا جدا ومحبا للخلافة ومطيعا جدا لها. ترك خلفه زوجته السيدة راضية خان وبنتا واحدة السيدة نادية نفيسة. غفر له الله تعالى ورحمه ووفق ذويه لاستمرار في كسب حسنات يقوم بها المرحوم، آمين. الجنازة الثالثة هي للسيدة فاطمة محمد مصطفى من الكردستان، التي توفيت في النرويج في 13 يونيو، ولكن وصلت بياناتها متأخرة، لأجل ذلك حصل تأخير في جنازتها. توفيت عن عمر يناهز 88 عاما، إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت قد بايعت في عام 2014 وتركت خلفها 3 بنات و5 بنين. بنت واحدة من بينهم أحمدية، وهي السيدة بريفان محمد سعيد، وهي تعيش في النرويج حاليا. تقول بنتها هذه: لقد واجهت ظروفا صعبة في عام 1999 بعد انتقالي إلى النرويج، فانتقلت والدتي أيضا إلى هنا لمساعدتي، مع أن والدتي كانت أمية إلا أنها حفظت كثيرا من الآيات القرآنية والحديث النبوية. كانت لديها رغبة عارمة لتعلم الكتابة والقراءة، وجاهدت لتتعلمها بعد عمر 40. كان من أهم أولوياتها في الحياة الصلاة في وقتها. كانت كثيرة الصيام، وكانت تقول: إنني أصوم أيضا لأجل الذين لا يقدرون على الصيام. كانت تتمتع بروح التضحية لمساعدة الآخرين، لدرجة أنها كانت تقطع مسافة 50 ميلا تقريبا لترافق النسوة للعلاج في المستشفيات اللواتي كن بحاجة إلى مساعدة، ثم كانت تقدم لهن مساعدة مالية أيضا. تقول بنتها: جاءتني عشرات الرسائل من مختلف القوميات عند وفاتها، ولا سيما من الأخوات الأحمديات الباكستانيات، التي قلن باكيات أنهن قد ارتبطن بها بأواصر المحبة الخاصة. تقول: لم أفارق والدتي منذ أن ولدتني، ورأيت خلقها العليا وسيرتها الطيبة. لم تكن تحمل أي شيء سلبيا تجاه أحد، وكانت مستعدة دوما لتغفر للآخرين مهما كانت الأخطاء كبيرة. كانت تعلمنا في الصغر: قل الحق ولو على نفسك. كذلك كانت تقول: لو أخطأت عينك أو يدك فلتكن لديك الجرأة على أن تخطئها. كانت بشوشة تقابل الناس بوجه باسم، وكانت تمتلك لسانا لا يتوقف عن الدعاء. كانت تعشق الله تعالى والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم، ولعل الله تعالى وفقها لبيعة إمام الزمان لهذا السبب نفسه. تقول بنتها:
لقد وجدت القناة MTA في عام 2007 ثم غابت فجأة ولم أستطع العثور عليها، وبعد بضع سنوات وجدتها مرة أخرى في عام 2010، فعملت ضجة في البيت وناديت على والدتي قائلة بأنني وجدت تلك القناة التي كنت أبحث عنها منذ 3 سنوات، وقلت لها تعالي واسمعي، إنهم يقولون إن الإمام المهدي والمسيح الموعود قد ظهر، الإمام الذي كنا ننتظره منذ زمن بعيد، وهو الذي أخبرنا عنه والدي. تقول: أصبحت والدتي تتابع القناة معي، وبعد أيام أخبرت إخوتي عن هذا الحدث المهم، ولكنها سمعت منهم ما لا يسر، فتغيرت ملامح وجهها في تلك اللحظة، غير أنها استمرت بمشاهدة القناة ولم تبالي بكلامهم. ولما سافرت إلى إخواني في كردستان تأثرت بأحاديثهم، فرجت وهي مشحونة ضدي، وصارت تمنعني من مشاهدة القناة. فلما بايعت ازداد الأمر سوءا، لأنهم كانوا يقولون لها بأن ابنتك قد كفرت. على أي حال، كلما زارت أخي ترجع وتكون معارضة لي، ولكنها بعد وقت يسير بدأت بمشاهدة القناة. كانت تحب كثيرا قصائد المسيح الموعود عليه السلام، وكانت تبكي كلما سمعتها. وفي أحد الأيام كانت تسمع القصيدة التالية للمسيح الموعود عليه السلام: يا عين فيض الله والعرفان، فأصبحت ترددها. فقلت لها: هل يكر من كتب مثل هذه القصائد؟ قالت: ومن الظالمون الذين يكفرونه؟ قلت: يشترك فيهم أولادك أيضا. فسكتت ولم تجب. قلت لها: يا أمي، أنت امرأة معة بقوة إيمانها، فمن تخافين، الله أم أولادك؟ تأثرت جدا وسكتت ولم تجب، لكنها نادتني في تلك الليلة وقالت: اتصلي بمركز الجماعة وأخبريهم بأني أريد المبايعة. فقلت لها: أرجوك أن تعيدي التفكير واتخذي قرارا تثبتين عليه. على أي حال، ربما دعت في تلك الليلة كلها وفكرت بالموضوع، ما إن استيقظت صباحا حتى قالت لي: لقد قررت أن أبايع. لقد توافقت للقاء معي في عام 2016 لما زرت تلك البلاد، وكانت فرحة كثيرا لدرجة تخبر الجميع بأنها حظيت باللقاء مع خليفة الوقت. كانت مرتبطة بالخلافة بعلاقة الوفاء الخالص، غفر الله لها ورحمها ورفع درجاتها وقوى إيمان بنتها، وفتح قلوب أولادها الذين لم يدخلوا الأحمدية بعد، واستجاب دعواتها لهم. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر